مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بتخطيط العام الجديد 2025. لو عم بتدوروا على أفكار جديدة للتخطيط لهاي السنة فهذا الفيديو إلكم. هاي المفكرة اللي اخترتها لهاي السنة وهي بتصميم الباندا، حبيت كتير تصميمها، ومن زمان ما جبت مفكرة باللون الأسود فعجبتني كتير واخترتها لهاي السنة. جبتها من موقع نوت بوك ثيرابي وبيجي معها ستيكر شيت هدية، وكمان أوراقها خميلة بسمك 160 جرام، فبقدر أستعمل عليها ألوان الماركر والألوان المائية. هيك شكل التصميم من برا، وكتير كتير حبيت إنه اللون الأبيض فيه كتير قوي وجاي ناصع كتير على الخلفية السوداء. من سنة 2020 وأنا بنزل تخطيطاتي على اليوتيوب، وهاي السنة الخامسة اللي بخطط فيها على اليوتيوب والسنة السادسة اللي بخطط فيها بشكل عام. بحب أبلش كل تخطيط برسمة لطيفة لشخصية هاموسا اللي هي شخصية القنا، وكل مرة برسمها بستايل مختلف وبعالم مختلف حسب الستايل اللي اخترته للجورنال. هاي السنة التخطيط مستوحى من تخطيط أماندا ريتشلي اللي عملته للتاماغوتشي، إذا شفتوا الفيديو تاعها، واللي هي زي لعبة فيها شخصيات كتير بسيطة مرسومة بشكل كيوت، فرسمت شخصيتها مستا بهذا الستايل البسيط الكيوت، وهون مبينة زي كأنها طفلة صغيرة. جنبيها رسمت باندا، وهذا الباندا استوحيته من تصميم الدفتر. يمكن لاحظتوا انه هاي السنة تأخر تخطيط السنة الجديدة كتير، والسبب انه دفتري تأخر لحد ما وصلني، وكمان انا مرضت في الوقت اللي كان المفروض اني ابلش تصوير فيه، والموضوع أخد أسبوع كامل لحد ما تحسنت ورجعت لصحت. كتبت كلمة اخترتها لهاي السنة وهي expand، ومعناها توسع. هاي السنة حابة أتوسع في المنتجات اللي بعملها، حابة أعمل ستيكرز أكتر، قرطاسية أكتر، وأجرب أشياء جديدة. وبما إنه هذا الثيم مستوحى من الفيديو جيمز، خطرت لي أضيف عليه كمان فكرة، وهي فكرة النوافذ تاعة الكمبيوتر. فعملت واحد راح أكتب عليه 2025 وتحتيه كلمة ستارت زي كأنها لعبة بدنا نبلشها، وكتبت 2025 بخط البيكسلز اللي هو الخط المستعمل في التاماغوتشي وفي بعض الألعاب الإلكترونية. يمكن هذا الخط يكون صعب شوي عليكم إنكم تقلدوه، فراح أعطيكم الريفرنس اللي استعملته في هذا الخط، أو بتقدروا تستعملوا خط كتابتكم المعتاد. بعد هيك بلشت فقرة التلوين، وهون حبيت ألون الباندا بلون سكني غامق، ما حبيت أعمله بالأسود لأنه الأسود شوي قوي، وهون بلشت تبين معالمه إنه باندا حقيقي بعد ما رسمت له الهالات السوداء حوالين عينيه. جنبي لونت شخصية هاموسا واخترت الألوان الوردي والسكني الفاتح والأصفر، وللخلفية لونتها باللون الأخضر، وكتير عجبني ميكس الأصفر والأخضر والوردي. فوق العشب الأخضر حبيت أرسم ورد، فاخترت ألوان الأكريليك لأنه لونهم بيطلع واضح كتير فوق الألوان التانية. لو ما عندكم ألوان أكريليك فتأكدوا إنكم ترسموا الورد قبل ما ترسموا الخلفية الخضراء. بالآخر حبيت أضيف رسومات بسيطة اللي هي قلب حب ورينبو، وكملت تلوين شاشات الكمبيوتر اللي رسمتها. تحت عملت شاشة مكتوب عليها لودينج 99%، وبالآخر زينت الصفحة بشوية واشي تيبس. كتير عجبني شكل هاي الصفحة، وحاسة إنه رسمي تطور كتير في السنة الماضية. إذا كنتوا من الناس اللي ما بتعرف ترسم أو ما عندها الوقت إنها تخطط للسنة الجديدة بس حابة إنه يكون عندها تخطيط برسومات لطيفة، فبعرفكم على مفكرة الفراولة. وهاي المفكرة هي المفكرة اللي أنا صنعتها لسنة 2025، وعبيت لكم إياها رسومات لطيفة تستمتعوا وإنتوا بتستعملوها، وكمان فيها مراجعة لسنة 2024، صفحة للأهداف، صفحة للعناية بالبشرة، صفحة تكتبوا عليها مواعيدكم في المستقبل، وكمان في تخطيط شهري مختلف كل شهر برسومات جديدة ومختلفة. وأكتر إشي حبوه الناس اللي اشتروها إنها بتيجي مش ملونة، فبيستمتعوا كتير وهم بيعبوها. كمان فيها متتبع للمزاج، متتبع للعادات اللي حابين تلتزموا فيها، وتخطيط ل365 يوم في السنة، وأسئلة مراجعة لكل شهر حتى تتأكدوا إنكم تضلكم في الطريق الصحيح. باقي كمية قليلة من مفكرة الفراولة، فأي حدا حابب يحصل عليها بيقدر يشتريها هلأ من الموقع الإلكتروني www.hamstergirl.com. وبمناسبة السنة الجديدة رح أعطيكم كود خصم بنسبة 20% على مفكرة الفراولة. الكود هو hello 2025. استعملوا هذا الكود لما تعملوا تشيك أوت على الموقع، وراح تحصلوا على 20% خصم على مفكرة الفراولة. كمان إذا اتفقتوا مع أصحابكم وشريتوا مفكرتين مع بعض راح تحصلوا على شحن مجاني، والتوصيل متوفر لكل الدول العربية. تعالوا هلأ نكمل التخطيط.
دايما الصفحة اللي بحب أبلش فيها السنة هي صفحة الأهداف. هون عملت 4 خانات، خانة لأهدافي الكبيرة، الخانة التانية سميتها ماي هاو وهون راح أكتب كيف راح أحقق هذا الهدف. الخانة اللي بعديها اسمها ماي واي وهنا بكتب ليش حابة أحقق هذا الهدف. وآخر خانة سميتها ماي ميني جولز وهي فيها الأهداف الصغيرة تاعتي لسنة 2025. وتحت هاي الصناديق حبيت أرسم رسمة بسيطة فرسمت باندا بيحكي جو جو، وفوق الصناديق رسمت رينبو. ويمكن ملاحظين إني ما شاركت معكم كيف كتبت العنوان لأني قررت بعدين إني أغيره. كتبته بالبداية ببرش بن أصفر، بعدين حكيت رح أغيره وأستعمل هذا الوشي تيب اللي على شكل مربعات وأكتب بطريقة البكسل. هاي الفكرة إلها أكتر من سنتين في بالي ونفسي أعملها في الجورنال، وأخيرا حان الوقت. خط البكسل كتير بلبق على هذا الثيم، فحطيت الريفرنس اللي فرجتكم إياه قبل شوي قدامي وبلشت أقلد الخط، واستعملت المربعات الصغيرة في الوجه تيب كوحدة قياس. إذا عندكم نفس هذا الوشي تيب تقدروا تستعملوه، أو إذا عندكم دفتر مربعات صغير تقدروا برضو تحطوا منه قطعة هون وتكتبوا فوقيها. بعرف إنه هذا الخط يعتبر من الخطوط الصعبة، فإذا حسيتوه صعب كتير عليكم تقدروا تكتبوا بخطكم العادي. بعد ما خلصت كتابة العنوان قصيت أجزاء الوشي تيب الزايدة، وهيك طلع شكل العنوان بالنهاية. بالنسبة إلي هذا الشكل كتير بيرفكت، كتير حبيت هاي الطريقة. بعد هيك رح ننتقل لصفحة الفيوتشر لوج، وهاي الصفحة اللي بحط فيها الرزنامات لكل الأشهر اللي بالسنة، بالعربي اسمها السجل المستقبلي. وهنا بتكتبوا المواعيد اللي رح تصير عندكم هاي السنة في المستقبل من شهر جانيوري لشهر ديسمبر. عملت تصميم هاي الصفحة على شكل نوافذ الكمبيوتر وأضفت عليها رسومات صغيرة وبسيطة للتزيين. وعشان أختصر الوقت في كل الصفحات اللي جاي رح تلاحظوا إني جهزت العنوان قبل بوقت. الصفحة هاي هي صفحة الأذكار، أنا هون نسيت حرف ال H وطبعا أكيد ما رح أعيد العنوان من أول وجديد، المهم إنه مفهوم. هنا عم برسم شخصيتها مستقل وعملتها لابسة الزي الشرعي. وهاي الصفحة راح تكون مخصصة لكتابة الأذكار اللي راح نقرأها كل يوم. زينت حواليها برسمات غيوم ونجوم بعدين لونتها، وتحت رح أرسم رسمة تانية للقرآن الكريم. عملت كمان صندوقين على شكل نوافذ الكمبيوتر، وعلى كل واحد من هاي الصناديق رح نكتب الأذكار. اللي فوق رح يكون لأذكار الصباح ورسمت عنده شمس، واللي تحت لأذكار المساء ورسمت عنده قمر. الصفحة اللي بعديها رح تكون صفحة سنن الجمعة، ولهاي الصفحة رح أرسم نافذة كمبيوتر كمان مرة، بس هاي المرة رح أعملها كبيرة وجواتها رح أرسم مجموعة من الملفات. الهدف من هاي الصفحة إنكم تفتحوا عليها كل جمعة لما تعملوا السنن اللي هي قراءة سورة الكهف والصلاة على الرسول 100 مرة صلى الله عليه وسلم والاستحمام. وفي كل جمعة بتلتزموا بهاي السنن بتلونوا واحد من هاي الملفات، وعلى كل ملف كتبت التاريخ وأول حرف من الشهر لكل جمعة من الجمعات الموجودة في النصف الأول من 2025. يعني مثلا 3 جي هاي معناها 3 جانيوري، 10 جي 10 جانيوري إلى آخره. وعملتها للنصف الأول فقط لأنه هذا الدفتر بكفيني 6 شهور فقط. بعد هيك ننتقل للصفحة اللي بعديها وهي صفحة السلف كير. هاي الصفحة كتير كتير حبيتها وحبيت الفكرة اللي استعملتها فيها. هون رسمت شخصيتها مستقل وعملتها لابسة بندانة على شكل باندا، زي كأنها عم تتجهز إنها تعمل السكين كير روتين تاعها. وحبيت أسوي تصميم هاي الصفحة زي كأنها لعبة تلبيس وميك اب زي الألعاب اللي كنا نلعبهم وإحنا صغار. فرسمت شخصيتها جوا مربع، وجنبيها رسمت مجموعة من الخيارات. جوا كل مربع رح يكون في أشياء زي ميك اب، بودرة، روج، فيس ماسك أو غسول للبشرة، كريم، ماسكارا، وحتى ملابس. هاي الصفحة كتير ذكرتني بأيام الطفولة لما كنا نلعب هاي الألعاب، نجيب شخصية نغير شكلها نلبسها أواعي تانية. كتير كتير حبيتها وما عمري شفت حدا بيعملها في البولت جورنال تاعته. تحت عملت 3 صناديق على كل واحد فيهم رح نكتب شغلة محددة. الصندوق الأول للعناية بالوجه، الثاني للعناية بالجسم، والثالث للعناية بالشعر. وتحت بتعملوا زي جدول بترسموا عليه المستحضرات تاعتكم، شو بتستعملوا أو شو الأشياء اللي حابين تشتروها لسنة 2025 وتستعملوها في العناية بأنفسكم. وبالآخر بلشت ألون الأيقونات اللي رسمتهم واستعملت نفس درجات الألوان اللي استعملتهم في التخطيط من أوله. لو بدي أعطيكم نصيحة عشان الجورنال تاعكم يكون مرتب فهي إنكم تستعملوا عدد محدود من الألوان وخلوهم نفسهم خلال الثيم كامل.
بعد هيك في عنا صفحة البرين دامب، وهاي الصفحة بتكتبوا عليهم أفكاركم العشوائية. هون خطرت لي كمان فكرة جديدة، وهي إني أعمل هاي الصفحة على شكل إيميل. عملت نافذة كمبيوتر وفي عليها زي صورة بروفايل، وتحت الصورة في مجموعة من الكبسات، ورسمت صورة البروفايل عبارة عن شخصية هاموستا ولابسة ملابس الباندا. تقدروا ترسموا شخصيتكم مثل صورة البروفايل اللي انتوا حاطينها على الإيميل، وهيك بتكون بتمثل شخصيتكم تماما سنة 2025. كتير حبيت الفكرة اللي عملتها بهاي الصفحة، وحاسة إنه هذا الثيم أعطاني حرية إبداعية كتير كبيرة. هون عملت العنوان زي نص طالع من الشخصية بيحكي برين دمب، وتحتيه راح تكتبوا انتو الأفكار اللي بتخطر لكم خلال السنة. وأخيرا بلشت ألون الكبسات والأشياء اللي موجودة في الصفحة. لاحظت إنه بس تضيفوا الظلال بهذا الشكل بتعطي شكل كتير أحلى للنافذة تبعت الكمبيوتر، وبتصير شكلها واقعي أكتر من إنه لما تتركوها سادة. وننتقل للصفحة اللي بعديها واسمها things to try. طبعا أنا هون كاتبة thing وما راح أعدلها. تحتيها راح أعمل زي نافذة كمبيوتر كبيرة، راح أكتب عليها الأشياء اللي حابة أجربها خلال السنة. أول خانة راح تكون للكتب، ولأني مش كتير بستعمل هاي الصفحة فالخانة الصغيرة هاي راح تكفيني خلال السنة كاملة. الخانة التانية راح تكون للتي في شوز أو للبرامج اللي راح أتابعها. الخانة الثالثة لوصفات الأكل اللي راح أجربهم أو أطبخهم. بعد هيك الهوايات اللي حابة أجربهم هاي السنة. تحتيها رسمت كيس تسوق، وهون رح أكتب الأشياء اللي حابة أشتريها. بعدين رسمت ايربودز، وهون رح أكتب الصور اللي حابة أسمع لها السنة هاي. وآخر شي رسمت سيارة، وهون رح أكتب الأماكن اللي حابة أزورها. وبعد هيك لونت كل خانة بلون مختلف. كتير حبيت هاي الصفحة، وبتمنى لو إنه عندي وقت فراغ إني أعبي كل إشي فيها، بس لأني بصور فيديوهات يوتيوب، بصنع منتجات وبرسم، فغالبا ما عندي وقت فراغ كافي إني أعمل الأشياء اللي بحب أعملها. يعني السنة هاي ما حضرت إلا مسلسل واحد، هو أتاك أون تايتنز من الجزء الثالث للجزء الأخير. غير هيك ما حضرت إشي السنة. هاي الصفحة سميتها ميمو، وهي اختصار لميموريز، وهنا رح أكتب ذكرياتي. رسمت 4 نوافذ كمبيوتر فاضية، وجوا هاي النوافذ رح أكتب الذكريات. وبالفراغ اللي زاد تحت رسمت باندا، مع إنه الثيم فيه باندا، بس حسيت إنه مش كتير صح لي أرسم شخصية الباندا، فعم بفكر إنه أعمل تخطيط يناير بثيم الباندا ونرسم باندا أكتر. شو رأيكم؟ ولا زهقتوا منه؟ أنا كتير حبيت شكله ورح أحب إني أرسمه كمان. وأخيرا آخر صفحة مينا vs مي إن جون. رسمت مجموعة مربعات مثل ما انتو شايفينها، وكل مربع رح أخصصه لإشي أكتبه عن حالي هلأ، ورح أرجع أعبي هاي الصفحة مرة تانية في شهر جون اللي هو شهر 6 نصف السنة. في المربع الأول رسمت شخصية هاموستا اللي هي شخصيتي حاليا، وبعد 6 شهور رح أرجع أرسمها مرة تانية. ممكن أرسمها بنفس الستايل، أو ممكن أكون تعلمت ستايل رسم جديد. المربع اللي جنب الرسمة رح يكون للسكيلز أو للمهارات اللي عندي. المربع اللي بعده كتبت عليه روتين، رح أدون عليه روتيني حاليا. بعدين مربع للأحلام، ومربع للوريز أو الأشياء اللي أنا خايفة منها. بهذا المستطيل كتبت معلومات شخصية، الاسم، العمر، الوظيفة، المفضلات، ونقاط القوة ونقاط الضعف. الصفحة المقابلها أكيد راح تتعبى بنفس المعلومات بعد 6 شهور، عشان نلاحظ الفرق بحياتنا خلال هاي المدة. وبس خلصت التخطيط حبيت أزينه بأشكال ستيكرز من الأشياء الموجودة عندي. دايما بنسى أستعمل الستيكرز اللي عندي، فحكيت ليش ما أستعملهم في التخطيط السنوي. وهيك شكل التخطيط النهائي لبوليت جورنال 2025. كتير فخورة بتخطيطي لهاي السنة، كتير عجبتني الرسمات والألوان اللي اخترتهم، وهذا الخط تاع البيكسلز. بستنى أشوف تطبيقاتكم. هاي السنة الرسمات أسهل بكثير من المعتاد، فراح يكون مناسب إلكم حتى لو كنتم مبتدئين في الجورنال. الفيديو اللي بعد هاد راح يكون لتخطيط شهر يناير، راح أبلش أشتغل عليه بعد ما أخلص هذا الفيديو مباشرة. وبس بتمنى لكم سنة سعيدة ومليانة إنجازات. لا تنسوا تدعموا هذا الفيديو بلايك وسبسكرايب، وأرسلوا لأصدقائكم اللي بيحبوا التخطيط للسنة الجديدة. وبشوفكم بالفيديو الجاي. باي.